السلام عليكم، مرحبا بكم اوريغانو دي زاد. كما عودناكم دائما بالوصفات، اليوم جبنا لكم وصفه شابه بزاف وسهلة في نفس الوقت، وصفه الكفتة، طبق الكفتة هذا غادي خاصة انه رمضان قريب، يعني راح يستعمل بزاف. اولا نبداو بسم الله بالمقادير. عندنا اولا فلفل اسود ملعقة كبيرة، انا هنا راني داير 100 غرام، كزبره ولا قزبر راني داير 100 غرام، يعني نتوما ديروا ملعقة كبيرة. ايضا بصل مرحي 100 غرام، ملعقة كبيرة، كمون ايضا ملعقة كبيرة بالنسبة لكم، فلفل احمر ملعقة كبيرة، زنجبيل ملعقة صغيرة، ثوم مرحي ملعقة صغيرة، وفلفل احمر حار ولا الشطه ايضا ملعقة صغيرة. وعندنا تقريبا 10 غرامات ولا نعناع مجفف، زعتر، وعندنا معدنوس مجفف تاني تقريبا 10 غرامات. هذا زعتر كما قلنا. وهذو المكونات خلطوا مع بعض راح تعطينا نتيجة ولا أروع. وهذه النتيجة النهائية، صدقوني نتيجة روعة ما شاء الله. ولمزيد من الخلطات زوروا موقعنا www.oregano-dz.com. مرحبا بكم، متوفر التوصيل لجميع الولايات.